مسطينة تما يحطون. دير فيديو. اش فيه؟ لا حول ولا قوة، والله تا هو عادل المسطي. والله تا هو. لا ماشي عادل. دابا كيحيدوهم جداد، هادو جداد. كيحيدوهم من المدن، فهمتي؟ دابا راه كانوا ناري حشومة عليهم اصاحبي، جابوا لنا هادشي هنا والله العظيم. والله جا حشومة بالله. ناري لا حول ولا قوة. والاخوان السلام عليكم ورحمة الله. شوفوا هذا المنكر اللي تنشوفوا فيه المدن كاملة ديال المغرب تيستقطبوا في مشاريع وفي استثمارات. شو هاد الزم تستقطب ليا استقطبت لنا كيران ديال المسطين. واش هادو ماشي ولاد القحاب وعباد الله؟ واش هادو ماشي ولاد القحاب عباد الله؟ راه حشومه هادشي هذا كنشوفوا فيه. هاد المسؤول هذا اللي مسؤول هاد الكار ديال المسطين واللي شاد الفلوس، المسؤول اللي هنا في واتزام اللي تكون شاد تا هو شي، اللي يكون شاد شي خايش يدير الفلوس باش يجيو هاد الناس. وسير ولد القحبه دعيناك الله يا ولد القحبه، سير الله ينعل طبون امكم يا ولاد القحاب. صافي اخر ايامنا غنولوا حنا بحال نولوا نضاربوا مع المسطين. جدودنا كانوا تضاربوا مع فرنسا وتضاربوا مع فرنسا وجراو على فرنسا، حنا بغينا نضاربوا مع المسطين. وشي تدخل الله يرحم لكم الوالدين، شي تدخل من شي سلطة عليا في مدينة واد الزم، شي واد الزم يكون حار، يكون مقود، يدوي على هادشي هذا صاحبي. راه هادشي عيب صاحبي، راه الساكنين ولا عايشه الذعر صاحبي. ويلا صاحبي دري صغير مابقاش قادر يخرج، مرا شيبانيه صاحبي، واش مسطي غادي يرحم مرا شيبانيه صاحبي؟ واحد خلى وحده للدار، راه عيب هادشي هذا اللي تنشوفوا فيه. والله لا منكر، والله لا عار. السلام عليكم. وعليكم السلام. شنو سميتك اخويا؟ عربوي محمد. العرباوي محمد. عروة محمد. منين جيتي؟ من الرباط. كيفاش جيتي لهنا؟ كنت ناعس في واحد البلايصه واحد القامره، ما عندي ما فهمتي، ما خدام ما ردام. ما لا كارت ما عنديش دابا، فهمتي؟ وما لقاوني ناعس، فهمتي؟ جاو عندي نوضوني من القامره، كنت ناعسه في القامره. نوضوني قال لي اجي يلاه معايا، يلاه معاكم، ما عرفتش فين غادي معاكم، فين غاديوني صافي. شكون هما هادو؟ السلطة، بوليس. البوليس. صافي هما بقاو تيجمعوا بنادم، تيجمعوا تيدوروا اللي لقاو ناعس ولا لقاو مشرد ولا ما عندوش، فهمتي؟ ولا تالفه به الوقت ولا هادي كيهزوه، تيقولوا يلاه معانا، ما عرفتش شنو. تيجمعوا، بقاو تيجمعوا في الناس بزاف واحد الكار، كيجمعوا فهمتي، قيدوا فيهم سمياتهم وداك الشيء، حتى كيجمعوهم في واحد جوج كيران وجابوهم، جابوني لهنا لاحونا وخلاو. لاحوك في واد الزم؟ واحد الزم. لاحوك هنا في واد الزم ومشاو. ومشاو بحالهم. وانت دابا ما مريض ما والو؟ ما مريض ما والو. وداركم عارفينك باللي راه جابوك لهنا؟ لا خويا ما وقع عندي حتى واحد، الوالد ميت، الوالدة ماتت، خويا تخلى عليا ما بغاش يوقف معايا يصاوب لي la carte، صافي وانا ما لقيتش ما ندير اخويا. صافي هزوك هما في الكار، صافي جابوك لواد الزم لاحوك. جابوني لواد الزم لاحوني وخلاوني. وهانتوما الخوت كتسمعوا، شوف كيفاش كيديروا العباد الله. هو هذا ما يعطيه والو، ما تعطيه والو. هذا السيد هذا شوفوا واش هاز، شاد هاد الزعبه هادي وعدو هاد الجنوي وهذا، وشاد هذا الراجل ها هو مغطو هنا وجبد ليه البزطام من جيبو الصحة. شو الراجل اش طاري ليه؟ شوفوا يديه يا عباد الله، شوفوا يديه فين اش كيضرك عاوتاني يا عمي. انت يدو راه واقيلا مهرسه، يا ربي السلام، هرسو وقع عليه الضلوع هنايا راه كاع هرسو. انتوما راه مغطوه عباد الله. ها هو هذا. هانتوما شوفوا البادز ديالنا، هانتوما الزودياك، هانتوما مشي الزودياك اللي كتخارج فيها، هانتا ابو شعيب خويا، هانتا شوف الدنيا كي دايرة، هانتا امي مشي بنادم ميت، والوالدة والزهرة وولاد الشط الرابع، ولا الشط الرابع ولا باغيين يحرقوا. هانتوما شوفوا بنادم عباد. الحجز على رئيس الدولة حيت رئيس الدولة حتى تمشي نجاح البرنامج اللي حنا كنامنوا به ديال ديمقراطية قوية ومؤسسات قوية وحكومة قوية، ديال اقتصاد قوي شفاف واضح، ديال أشكركم جميعا. أشكركم جميعا. انا كان عندي الذهب ديالي في الماريو ديالي، فتحوه داو، ولكن انا ما غنقولكش دا هو هذا ولا هذا، انا ما عارفاش، يمكن هذوك هذا ما شاف هذا، من فتح الماريو لقاه تما داه، عييت نقولها للمحامون، عييت قلتها للجمعيات، عييت داو هذوك الشفاره، انا قلتها لهم في الشارع نهار خرجنا، قلت له انتم شفاره، دخلتوا لداري، هجمتوا لداري، ديتوا الذهب، اش بغيتوا في الذهب ديالي؟ جيتوا تقبضوا ولدي، ما دار والو، ولدي نهار 3 شهور باش الدار تحرقات، تا اخر عاد غتجي دي ولدي، ولدي ديك النهار كان مريض، كان مروح، من شاف غير شافها تا هو في فيسبوك ناض قال لي شوف الوالدة راه ما نعرف شكون اللي حرق فين زون، جيت انا باش نطق قلت له شكون غيحرق الا هما، بهاد الهضرة اللي قلت لولدي، قلت له هما اللي كيديروا هاد المصايب هادو. نهبوا الدولة كاملة نهبوها، والاخير كيشدوا ولادنا يشدوا عليهم السوارد. باي حق غتشد ولدي؟ انا كرفست عليه حتى كبرت ولدي، باش غتجي تجي انت تدير تشد عليه؟ اش من قانون هذا عندكم؟ اللي كيستحقوا الحبوسات ما كيمشيوش الحبوسات. ولادكم ولا داروا شي جريمة ولا داروا شي حاجة، دغيا كتدخلوا كتصاوبوا القضية. ولادنا ديب 20 عام، ماشي حشومه عليكم. احمجيق علاش جديتو ب 20 عام؟ اش كان كيقول على احمجيق؟ اش كان كيقول؟ كيدير مسكين الشعارات 20 عام. والله الا فضحتوا راسكم وفضحتوا، اش غنقول لكم، والله الا فضحتوا راسكم، ما خليتوا فينا والو، مرضتونا هلكتونا. واش بغيتو عاد كتزيدونا؟ تلقوا لولادنا، تلقوا لولادنا، تلقوا ولا عندكم شي وجه كيحشم، تلقوا لولادنا. اش غنقول لكم، ربي اللي غيعطيكم واحد المصيبة باش غادي تعرفوا هاد العيالات، هاد الامهات اللي كيعذبوا. واش تشوفوا هاد العذاب كيف داير؟ راه عذبتونا، الله يعذبكم الله ان شاء الله. راه حنا كنطلبوا الله هذاك اللي عندنا، الله كبير هو اللي غيشدنا الحق منكم نتوما. اما نتوما التفرعين ديالكم والكبرياء ديالكم ما قديتوش تهبطوا لتحت وتشوفوا اش غادي ديروا باش القضية غادي تحل، كل واحد يمشي للشغل ديالو. يا عباد الله، راه الشباب هايدا كي دايرين في الحسيمه، الشباب اش غنقول لك، وهاكم جالسين بلا خدمة. نهار اللي غيقول بغيت الخدمة دي عطية 20 عام. واش كتفكروا ولا ما كتفكروش نتوما؟ واش عندكم العقل ولا ما عندكمش؟